ما تبقى هو. يعطيك الصحة داك. لا، يعطيك الصحة. سليمان، ها هو ما تبقى. كاع ما نخليوهاش. العظام. كما سبقت قلنا تنكفنوا الدجاج بالزعتر واليازير، ها هو ها كي تيعطينا. ودابا غادي نديروه في هاد العصير باش ندخلوه يطيب ان شاء الله. تنشدو مطيشه بحال هكا، الطماطم تنفوروها بحال هكا. نجيبو هاد العصيه، غادي نشوفها هكا. ونجيبو الدجاج ديالنا هكا، نجيبوه ونزلقوه بحال القتبان هكا. بالنسبة للدجاجه تيجي تبارك الله بحال الشوا. ها هو تنديرو ليه ثقبه من هنا وتنزلقوه بحال هكا. وخاص الجمر دابا يكون طايح الجمر، ويكون غير الجمر ما يكونش العافيه. ها هو بالنسبة لهذه هي وجدات، غادي نحطوها هكا جانبا. ها هو وجد هذا، نعاودو نسرو الاخر، نديرو الفلفله الثانية هكا. بالنسبة للعوادات خاصهم يكونوا خضرين، تنقلعوهم يكونوا خضرين باش ما يتحرقوش، يكونوا خضرين. وتنديروا لهم الماء، تيكونوا شبعانين بالماء هكا. وتن نخشيهم ثاني هكا. نشدو ثاني مطيشه بحال هكا، تكون مطيشه قاصحة شوية باش تهز الثياب، باش تهز العافية شوية باش ما تحرقش. ونخشيوها حتى هي هكا. ونديرو الفلفله الثانية هكا. هادشي تيكون شوية فيه شوية الخدمة، ولكن راه تيطلع زين تبارك الله، وبغيتكم تجربوه. ولا اللي بيجي عندي هنا ونقادو ليه بنفس الطريقة. بسم الله. ها دابا ها هما واجدين. دابا ان شاء الله غادي نديهم دابا للعافيه ونحطوهم ونطيبوهم. خليكم معايا. من وجدنا الدجاج ديالنا هو زلقناه، غادي نديوه ان شاء الله نطيبوه في الحفرة ديال الشوا ديال الغنمي. خليكم معايا تمشيو تشوفوا. يا بسم الله. يا بسم الله. دابا الحفرة ها هي، دابا الحفرة ها هي، ها الجمر ها هو طايح. دابا نهبطوها ان شاء الله باش يطيب لينا هادشي. راه شي حاجة، شي حاجة. هر شي واحد اخر، هر. لا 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 لا، هذيك لا. راه شي طوبة ولا شي حاجه. تتعجبني. شنو بحجر حداك؟ نجيبو الغيز بحال هكا ونسدو هاد الفرامي هكا. ها هو تزمت، شتيه تزمت. دابا ما باقيش يخرج هذاك الدخان. حاولي نزمتوه. نسلسوه دابا بحال هكا باش يتحبس ليه هذاك الدخان ديالو. دابا ملي سالينا الدجاج ديالنا ودرناه في الحفرة وتنطيبوه بالعواد ان شاء الله، وها هو كما سبق شفتوا معنا كي درنا ليه الطريقة ديالته، وتنشدو ليه كاع الجوانب ديالو تنشدوهم بالتراب. دابا ان شاء الله واحد تقريبا واحد الساعتين حتى ساعتين ونص يكون واجد ان شاء الله، وما تنحلوه حتى تدوز ساعتين عاد تنحلوه تنلقاو ان شاء الله راه طيب. والطريقة فريدة من نوعها، وتنتسنى ان شاء الله les commentaires ديالكم الزوينين على هذه الطريقه، وان شاء الله تنتمنىكم تجربوه وراه غادي يكون زوين، وان شاء الله غادي نشوفوا الشكل النهائي ديالو. ومرحبا. دابا ملي الساعتين نقلبوا الدجاج ديالنا نشوفوه. بسم الله. تراب سخون. بلاتي. بسم الله. انا هاد الدجاج ديالنا تبارك الله هو طاب. بسم الله. تبارك الله. بسم الله. انا شو كتيجي تبارك الله كيجي محمر وزين. شو هذاك المطيشه حتى هي كي تجي الفليفله. شو تبارك الله كي تيجي هذاك الشيء. يلا دابا نمشي. بسم الله. الله يخليك تنجي هادي. الله الله على تبارك الله. بسم الله. شو تبارك الله كي تيجي هذاك الشيء ميدم وزين. واه تبارك الله الشوا تبارك الله. سخون هادشي باقي. تبارك. بلاتي بلاتي السي محمد. طيب. باش نديرو الاخر. الله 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 الله. ناز السي اييه. شو تبارك الله، هز جبد السمان. الله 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 الله، اللهم بارك. الزبده. اللهم بارك، اللهم بارك. هاك هاك. اللهم بارك. شي معسل. زيد، اللهم بارك، اللهم بارك وزيد في ذلك. انا بسم الله. شوف شوف هادشي كيدير، تبارك الله. بارك الله. سخون. انا مليحه كميمنه. انا سمع منك. بسم الله. سي الدواق. وذاك الشيء شباب. يا بالصحة وراحة، وتنتمناو تقادوا هاد الوصفة، راه زوينة تبارك الله. راه تيجي هذاك الشيء بحال الشوا ديال الغلمي. شوف شوف ليدامات ديالو كيدير تبارك الله. وما تنساوش تدعموا القناة وجربوها وردوا عليا في ال commentaire كي جاتكم تبارك الله. والصحة والراحة والسلام عليكم.